سلام، معكم الخفت صح مهران، اكيد سامعين فيي. قبل ما بلش بالشي اللي بدي اقدم لكم اياه، بس بدي اوضح نقطة صغيرة. غبت فترة بسبب هيك ظروف شخصية، فهلا ان شاء الله راجع ورجع لكم وبقوة، واكيد بقوى فيكم. حنرجع ان شاء الله كرمالكم، وحنرجع بقوة ضاربة مثل ما بيقولوا، بقوة ضاربة ضاربة ضاربة، بتحديات، بلايفات، بوقت محدد. يكون بديش احكي كتير تفاصيل، حيكون في وقت محدد بالليل اللي هو اكتر شيء هيك الواحد بيقعد بالبيت بالليل. ف soon حاعمل ال clan، وحأكيد حيتخصص وقت يدخلوا علي العالم. فأنا بس حابب أوضح شغلة، إنه هيدي ال game لعبة كتير حلوة، ومش بس حتكون مجرد game، حتكون مجرد هيدي ال game حاعتبرها عيلة، وهيدي العيلة بدنا نكون كلياتنا فيها. فحنفوت نلعب سوا، حنفوت لايفات سوا. العالم اللي بتحب تفوت بال clan معي كمان أكيد، اللي بيحب نلعب سوا، أي شخص بيحب نلعب سوا، بنصير نعمل أيام محددة كلنا بنفوت نلعب فيها مع بعض. وحيكون في اللي هو أهم شيء group، حأعمل كمان group، ممكن يكون ماسنجر وممكن يكون واتساب كمان، اللي بيحب كله يلعب ويتسلى بالوقت المناسب أكيد. فهيدا هو اللي حابب لكم اياه، وطلعت بهالفيديو. هلا كمان في متابعة لفيديو اللي هو على الايباد عندي، كيف حتكون الحساسية اللي بحب ياخدها ويستفيد منها. ونقوى فيكم، وما تنسوا ال like وال explore وال subscribe اكيد. بتمنى لكم مشاهدة ممتعة. وهيدا الايباد اللي بلعب فيه واللي بدمر فيه واللي حيصير فيه تحديات، وهذا الايباد مش انا، ها هذا الايباد اللي هو حيدمر، واللي هو حصير نزل لايفات. اذا خسرت او ربحت مش مهم، بس اربح ونزل. اذا خسرت او ربحت حنزل كل شيء بنلعبه سوا ان شاء الله. فحفرجيكم ال setting اللي انا عامله على الايباد كرمال تستفيدوا منه. وهيك فيديو حفوت على ال setting تشوفوا انتم كل شيء بتستفيدوا منه، اللي معه ايفون او ايباد او حتى اللي معه اندرويد ال frame عنده 60 كمان بيقدر يعملها. مش ضروري انه بس لايباد اما بس ل iOS، iOS انه ما بيمشي، لا لا لا، بيمشي كل ال setting عن كل التليفونات. فحفوت وفرجيكم، واكيد اللي بيحب يستفيد ويعملها الفيديو اكيد لإلكم. فحفوت على ال setting على ال graphics، هيدا اللي بيحب يعمل نفس ما انا عامل وبيدعي لي. انا دايما بحط extreme. ال color فيكم تحطوا ال color اللي بدكم اياها، مش مشكلة. اهم شيء هي الحساسية. فهيك مش حاحكي اقراهم كثير لانه لبكره ما بنخلص فيهم. فحفرجيكم هيك على البطيء اللي بحب يعمل كمان نفس الشيء. هيدي كثير مهمة. Pick up، فرجيكم ال setting كامل، ال setting اللي عندي. فلهون انا خلصت الشيء اللي بدي اقدم لكم اياه، وبس بدي احب اوضح شغله انه نحن team عباره عن اثنين، انا وشريكتي. اللي بيحب يفوت معنا اكيد ما في اي مشكله. فحنزل كل شيء، حنلعب سوا بال live، حنفوت سوا. مش بس بدي افتح لالعب انا وتشوفوا لعبه، لا، بدي افتح لنكون كلنا سوا عم نلعب. حيكون في يوم مخصص كتير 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 قوي، هذا النهار المخصص حيكون بس تحديات مستودع قريبا جدا ان شاء الله. وبس لخبركم شغله بيني وبينكم، ها انه انا كتير بستفز بس اخسر، كتير بستفز، بس ما تقولوا لحدا. فبتمنى لكم، بتمنى يكون كل شيء عجبكم. وبدي انهيها بغنيتي اللي انعملت لإلي من شخص كتير عزيز علي. فهاي الغنية انعملت لإلي وانا ححطها على كل فيديو، بتمنى تعجبكم. This is Happy Sound. هجم صوبك كان مع راسك خفت صح، جاي موتك خلص رصاصك ريحة لودك فح، رشاش يما اخمس لك ما تترجى اخرس، حتى موتك منه محرز على ايد خفت صح. ما ترمي قذايف عهالامبراطورية، ما بيرمي لك قذيفة بيبعت ذرة نووية، ما حيبالغ بالتفجير لان بسألك بده يفجرك، لا رح يبعت لك ذرة لانه مستجترمك. سيف وسمه هاري بس السم الأقوى ايده، كل ما تقتل واحد 10 منه رح بيزيدوا، بتفيدوا ما بتفيدوا موتك عادي معك علم، لما تبطل تشرب نيدو بتهمي موتك موتة زلم.